بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى يبعثك ربك ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل وقل رب أدخلني مدخل صدق
وقل وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. سبحان الله سبحان الله. ما هو شفاء ولم يكن له كفوا أحد.
بسم